احلى حاجه ان انا بحب ملكه وملكه بتحبني. يا ملكه يا بنت قلبي انزلي لي، انا تحت. يا ملكه يا ملكه يا بنت قلبي بقى انزلي لي، هفضل انادي عليكي كتير. انت عايز ايه؟ ما تسيبني في حالي بقى. هو انا عشان بحبك تعملي فيا كده؟ وانا ما بحبكش، سيبني بقى. انت ما بتحبنيش ليه طيب؟ انت مش شايف نفسك لابس ايه؟ هو انا عشان فقير تعملي فيا كده؟ لو بقيت غني هحبك. وكمان بتقفلي الباب في وشي. انا جاتلي فكره، انا هروح لبودة اخويا بودة اللي بحبه. ايه يا اخويا؟ كنت عايز اللبس بتاعك عشان رايح فرح. بس كده؟ ده انت لو عايز قلب اديهولك. هعمل ايه بقلبك؟ انا عايز اللبسه بس، وانت بقى خد اللبسه الكحيانه دي. بقول لك ايه يا بودة، العربيه اللي وراك دي بتاعتك؟ دي بتاعتي. طب انا هاخدها اروح اوصل امي مشوار كده، ماشي؟ ايه يا عم ياسر في ايه؟ ده انت ناقص تقول لي هات البوكسر. لا ده استحاله اخده منك. يلا سلام. يا نهار اسود، هو مش ده بودة؟ يا رب ما يشوفني. ايه ده؟ هو مش ده ياسر؟ واللي قاعده جنبه دي مش امه؟ ايه ده؟ مين اللي بينادي عليك ده؟ ده واحد متسول، سيبك منه يا حبيبتي.